السلام عليكم. الله يبارك الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله مطر. المطر اليوم رب العالمين سقانا وروانا كما يقول لك. الله يبارك له عام خير ان شاء الله. هذا المطر يفصل ما بين فصلين، ما بين فصل الشتاء وفصل الربيع. مطر بقوه الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله عام خير ان شاء الله. فهمت؟ الرعد ثاني يعني الله يبارك كل سمع الرعد لازم كثر الانسان من التسبيح. فهمت؟ من ذكر الله تعالى، كثر من الاذكار والدعاء مستجاب في المطر. مع رمضان الكريم، ربي يتقبل منا ان شاء الله صح رمضانكم، ربي يشفي مرضانا ويرحم موتانا، ربي يحفظ بلدنا ان شاء الله يا رب العالمين. شكرا.